صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيدي لي وسيدي ومولالي، فكم تيملي غزير عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرول. والخوض مال طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي يا ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض جدب النقل، وفتية سقونني قهوة كالعسلل، شممتها بأنففي أزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن دن دن لي، والطبل طبطب طبطب لي، طبطب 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 لي، والسقف سقسق لي، والرقص قد طاب إلي. شوى شوى وشاهش على ورق سبرجل، وغرد القمر يصيح ملل في ملل. ولو تراني راكبا على حمار أهزل، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل. والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي، ولكن مشيت هاربا من خشية العقنقل. إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغضدا للزيلل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. محمود السفيدي.